السلام عليكم حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير. مرحبا بكم معنا اليوم. عندنا فيديو جديد، نهار جديد مع فيديو جديد. نتمنى من الله ان هذا الفيديو ينال اعجابكم. كيف ما كتشوفوا معايا تبارك الله ما شاء الله، مع هاد الشتا اللي صبات مؤخرا يعني خلات الجو والمنظر هايل يعني والله. هاد الجو كيحمق. فنتمنى لكل وحده فيكم البنات والشباب حتى نتوما علاش لا، ونخليكم مع الفيديو ان شاء الله حتى الاخر. وما تنسونيش البنات من لايك وسبسكرايب، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. الى اللقاء.